السلام عليكم مشاهدي ومتابعي قناة ماركت ايموبيلي طنجة، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال داخل او خارج ارض الوطن. اليوم عزيزي المشاهد غادي نشوفوا شقق للبيع في عمارة حديثة البناء وداخل فيها شروط ديال الدعم. غادي نبداو بالطابق الرابع، هذا هو المصعد اللي غادي يطلعنا للطابق الرابع ونشوفوا شقة اللي كتواجد في الطابق الرابع، ومن موراها غادي نشوفوا شقة كتواجد في الطابق الاول. بالنسبة للشقق اللي مازال ما تباعوا لحد الان هما اللي كيتواجدوا في الطابق الاول والطابق الثالث والطابق الرابع، يعني هادو هما الشقق اللي مازالين ما تباعوش. منهم هاد الشقة هادي اللي غادي نصوروها لكم، هذا هو الطابق الرابع كما كتشوفوا. الشقة اللي امامكم تباعت، مازال هاد الشقة هادي، الله يرزق الجميع. بالنسبة للمساحه ديال الشقة 70 متر، الثمن 12000 درهم المتر، وكل شقه عندها garage titré ديالها. بالنسبة للكراج فالثمن ديالو 10 المليون سنتيم. اذا عزيزي المشاهد على بركة الله ندخلوا نشوفوا الشقة. كما كتشوفوا مباشرة كنجبروا الصاله، وكذلك كاينه المطبخ اللي عنده بلاكار الفوق، بلاكار لتحت و la housse، وكاينه هاد البالكون هذا والاطلاله الجميلة من اللي كتخلي الشميشه تدخل حتى للشقه. للمزيد من التفاصيل عزيزي المشاهد او بغيتوا تزوروها مرحبا بكم، تواصلوا معايا على الرقم اللي كيبان لكم في اسفل الفيديو. بالنسبة للشقق يعني نفس كاملين، الشقق كاملين عندهم نفس الفصاله، كيتكونوا من صاله ومطبخ وجوج ديال الغرف وحمام اللي جا ما بين الغرف بجوج. هذه الغرفة الاولى عزيزي المشاهد واللي عندها البلاكارات، وحتى الغرفة الثانية عندها البلاكارات. فإلا كنت عزيزي المشاهد أول مرة كتشاهدني فما عليك إلا تعمل الاشتراك وتفعل الجرس باش تعيش معايا رحلة البحث على مختلف العقارات هنا في مدينة طنجة. ولا بأس للذكر فاحنا كنتواجدوا في حي بوخالف، شقق للبيع، المساحة ديال كل شقة 70 متر، ثمن 12000 درهم المتر، وعندهم parking اللي الثمن ديالو 100000 درهم أي 10 المليون سنتيم. فإلا بغيتو المزيد من المعلومات تواصلوا معايا على الرقم اللي كيبان لكم في اسفل الفيديو. بالنسبة للشقق فيهم شروط ديال الدعم. وبالنسبة للعماره فالعدد الطوابق ديالها 4 ديال الطوابق، وعندها كراجات لتحت تجاريين حتى هما كذلك للبيع. فمور هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحط لكم محلات تجارية للبيع، اللي بغى يخبع فليساته او لا يستثمر فيهم او لا عنده شي فكرة مشروع، بحكم ان حي بوخالف كيعرف الكثير يعني من الناس اللي هما خدامين في الشركات، وحي حرك مزيان من الناحية التجارية. ودابا من بعد ما شفنا الطابق الرابع غادي نوريكم الطابق الاول. فعلاش صورت لكم الشقة في الطابق الاول؟ حيت الطابق الاول عنده واحد la terrasse اللي جات على ال patio، تقدروا تستغلوها. بزاف الناس كيبغيو تكون عندهم la terrasse في الدار. فكيف ما كتشوفوا نفس الفصاله ديال الطابق الرابع كاينه في الطابق الاول، الفرق هي هاد la terrasse اللي غادي نخرجوا ونشوفوها. اذا عزيزي المشاهد هذا هو العرض اليوم، ولا بأس للذكر في الثمن والمساحة والعدد ديال الشقق. بالنسبة للمساحة قلنا 70 متر، ثمن 12000 درهم المتر، كل شقة عندها parking ديال titré في العمارة اللي الثمن ديالو 10 المليون سنتيم. بغيتو المزيد من التفاصيل او تزوروا الشقق فما عليكم الا التواصل معايا على الرقم اللي كيبان لكم في اسفل الفيديو. فإلا كنت يا عزيزي المشاهد وصلتي حتى لهاد اللحظة هذه فراك انت من المتابعين الاوفياء، وشكرا بزاف على الثقة ديالكم فيا. وما تنساوش j'aime او commentaire باش الفيديو يتحرك بزاف ويطلع للناس اخرى، وتكون سبب ان واحد اخر يكون كيقلب على الشقق بنفس المعايير ويتواصل معنا. هذا هو العرض اليوم عزيزي المشاهد، نتمنى نكون توفقت في شرح المحتوى صوتا وصورة، ونتلاقاو فيديو جديد. الى اللقاء.